كتشوفوني؟ ولكن شوفوا، راه البوله محروقه، راه دايرة غير ال PC. ماشي مشكل، ماشي حنا كيهمنا انت، ما كتهمناش البوله حنا. ها هو بدا كيزعف، ها هو بدا كيزعف. قول لي السلام عليكم. شعل اختي البولار، ما خدامش. والله داكشي. والله الا البوله تحرقات، ودابا الليل ما عنديش كيفاش ندير، راه مديره غير البوله ديال واخا، اسمك الله؟ سميتي هبه. هبه، شحال في عمرك هبه؟ 19 عام. 19 عام، من فين ساكنه؟ اسبانيا. اسبانيا. انت ما عندكش بوله في الدار؟ انت في الصباليون ما عندكش بالي؟ وتحرقات، تحرقات. تا ديال الكابينه. حشومه نمشي تما، هنا عندي الشوفاج سخونة وضاربني البرد، راه حلقي مداير وما كتشوفونيش مزيان. كنبان ولا ما كنبان؟ كتباني، كتباني، صافي. قولي لي، قلتي شحال في عمرك؟ 19 عام. شحال؟ 19 عام. 19 عام، مزيان. قولي لي، انت كتخدمي؟ آه، كنقرا دابا. اش كتقراي؟ كنقرا l'économie. مزيان مزيان، ومنين في المغرب؟ كازا. كازا، مزيان. انت طلعتي على قبل هاد الاخ المهدي؟ آه. عجبك؟ انا ما متفقش معاه على حاجة وحده، انا كنقرا، ما خداماش. اجي قربينا، تيدير داكشي ديال الطرور ولا شنو؟ لا، هذا الزواق، غا الزواق. وحيدي حيدي، انت كتشوي دوك الطوروروات كيطلقوهم نهار العيد، يا حيدي داكشي يا الله يهديك. صافي نحيت. قولي لي، واش عجبك السيد ولا ما عجبكش؟ آه. يلا هضري معاه. سلام، لاباس؟ وعليكم السلام، ça va مزيان؟ حتى انا كنت كنسكن في بروكسل. بروكسل حدانا، ماشي ما بعيداش بزاف، واحد 10 كيلومتر بحال هكا. فين دابا كاينه في l'Espagne؟ كاينه في برشلونه. برشلونه، تقريبا واش في برشلونة ولا حدا تما في خيرونا؟ النواحي شويه، ما بغيتش نقول بلاصة بالضبط في ال live. فهمتك، راني عارف. المهم دابا انت كتقراي ياك؟ يعني ما يمكنش دابا انت غادي تزوجي وغادي تكملي قرايتك في نفس الوقت. حنا صراحة انا باغي شي وحده اللي نتزوج بها، يعني انا قلتها للفقيه في الاول، قلت له غادي نولد وليدات. صراحة جيتو نيشان، يعني انا نبغيك صراحة تكملي قرايتك، حيت دابا انت الا تزوجتي بيا غادي تولدي، تقريبا ما تبقايش تمشي تقراي. ما عرفتش، انا بعدا ما كيبانش ليا عائق بين الزواج والقرايه. غتمشي للمدرسة حامله، ما يمكنش. دابا هذا هو المشكل. اللي بان اللي عندك، والله ما عرفت. فقيه كيضحك. هذيك الساعة إلا حملت عادي، من نحبس ديك الوقيته عادي. الحمد لله. صراحة والله حتى أنا والله العظيم عجبتيني الصراحة، ولكن عندك واحد الحمد لله، كيفاش نقولوا، يعني كتقراي دابا، ما باغيش انا نضيع لك قرايتك. حتى انا والله العظيم ما نكذبش عليك عجبتيني، ولكن هذا هو اللي كاين. هو الفقيه راه قلت له في الاول، قلت له يعني باغي شي وحده اللي كتخدم تزوج بها تعاونني. انا هاد الحاجه، انا الصراحة هادشي قلت غادي نقرا، غتقول صافي راه اصلا كتقرا، اما انا ان شاء الله الا تزوجت نبرك في الدار. كاينه، بلاتي بلاتي بلاتي، هاد القضية باش ما نبقاوش نبقاو غادي سارعين. دابا انت واش باغي تتزوج ولا باغي المراة تصرف عليك؟ الفقيه الحمد لله حنا بعدا واحد الحاجة تربينا رجال، ما رضاوش ان المراة تصرف علينا. الحاجة الثانية هي انني ما قلت لك الفقيه ان بغيت شي مراة اللي خدامه نتعاونوا على الزمان. ما يمكنش واحد يكمل اسره، يعني قليل كيكون شي واحد اللي لاباس عليه. انا ما عنديش، انا صراحة حنا متوكلين على الله، ولكن ما عرفناش شنو مخبي لينا الزمان. نقدر غير شي نهار انني نمرض، شكون اللي غادي يصرف على الوليدات؟ شكون اللي غادي يصرف على يعني كيكون واحد التعاون. انا بغيت شي وحده تقريبا تكون كاع طبيبه، تكون استاذه. يعني واخا يكون عندي واحد المدخول اللي بسيط، يعني ماشي شي مدخول، يعني شي مدخول اللي بسيط. انا عندي واحد المدخول بسيط كنتعاونوا به على الزمن، ها الكرا، ها شنو الماكلة اللي غنوفروا لراسنا ولوليداتنا. يعني فهمتينا الفقيه؟ يعني ماشي انت غادي بوحدك، راه ما واخا تعيا تعيا راه غادي تطيح لك. يعني بغيتي المراة اللي تعاونك في الخدمه. تعاونوا على الزمن بصفة من نيشان، يعني نيشان. من حقك، حقك. علاش انا ما عنديش مع داك اللي كيقول ان المراة ما تخدمش. علاش المراة ما تخدمش؟ تعاون انت وياها. من حقك، ما قلتي حتى شي كلمه. انت باقي صغير، يلاه بادي، ما غتجيبش شي وحده غادي تتكي عليك القراية وتتكي عليك المصروف وتتكي عليك هادشي. من حقك انت مع انت فاهمنا الفقيه. معقولة هادي، ما قلتيش فيها شي كلمة العيب، معقوله. انت دابا ما تقديش تخرجي من القراية وتمشي تخدمي تعاوني السيد؟ انا صراحة الى تزوجت انا بغيت نبرك في الدار، ما بغيتش. تدخلي شي شركة ديال الطماطم ولا تدخلي شركة ديال البصل، كاينين شركات كثار. لا، انا بغيت نكون اميره في بيت زوجي، غير نبرك نحضي الدار، داري تكون نقية، كلشي مزيان وصافي، ما نخدمش. عندنا بعدا الراجل كيجيبها من فم السبع ومرتو كتبرك في الدار، بحال كأن بحال هكا ماما، بحال هكا جداتي. شوف، انا صراحة كون كان بيدي والله كنت ديتك، والله العظيم كذبش عليك. زوينة ما شاء الله، يعني واش نقول لك، يعني ماشي بيدي. يعني اي واحد كتكون عاجباه واحد الحاجة ولكن عمرو يتعلق فين يتفلق، كما كنقولوا. يعني ناخدك يقدر يوقع شي مشكل ليا انايا، نطيح ما نخدمش، صدقوا. فهمتك فهمتك، من حقك. واخا، شوفي، تتعاودي تطلعي راسك. صافي. دابا انت خصك شي وحده خدامه. يا الفقيه واخا. اللي خدامه تكتب لي خدامه، اللي خدامه تكتب لي انا خدامه. السيد راه باقي صغير، باغي شي بنت الناس اللي تخدم تعاونو. ما غيمكنش السيد باقي صغير غنمشي نتكى عليه شي وحده، خلص عليا القرايه، خلص عليا الخدمه، خلص عليا هادي، خلص دير لي هادي، فعليا باقي صغير السيد. ما باغي نعلقهاش يتزوج، معاه. باغي نعاونو. بغيتش نخرج عليها ولا. اجينا. اني شاد الفقيه، ديري التيشيرت راه صهدت. صهدتي من دابا. السلام عليكم. السلام عليكم سي فقيه. كاميرا اختي. خويا، انا بغيت غير الفقيه، بغيت نقول غير واحد الهضره. هو راه متناقض مع راسو، القضية ديال انه هبطي. أنا ما عنديش هنا مجلس المستشارين كنستاشروا، لا هذا عنده الحق، لا ما عنده، ما عنديش داك الشيء. حنا هنا ما الله، حنا دوك اللايفات ديال ما عنده الحق ما عندوش الحق، هذوك صحاب الكاسكات وصحاب التحليل، حنا ما عندناش داك الشيء اختي. حنا عندنا برنامج الزواج، اللي يطلع كيتزوج كيهضر على راسو. البسالات سيروا يديروها في لايفات اخرين. حنا بغينا شي وحده تطلع خدامه على راسها، باغا تتزوج بهاد السيد. اللي خدامه تكتب لي انا خدامه، انا خدامه. اما انا كليتي الصوت. صهدت الفقيه. صهدتي. السلام عليكم. سلام. ديري كاميرا. واخا السي الفقيه. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم. ماشي علاش كاميرا الفقيه؟ لا لا، هذا راه لا، هذا راه زاد لوبيا هذا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. او. اجي تبلوكاج. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. bloque الله لوبيا بالله. اعوذ بالله من الشيطان. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. بغينا شي بنت.